عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديده. اليوم انا حنشارك معكم تشيز كيك فاصون فيغين. انا حنديرو في لي فيغين، حنديرو غو شوكولا وبنان. هاد لو تشيز كيك هذا ماهوش حياخد معنا بزاف وقت في لا بريباراسيون ديالو، في طريقه التحضير ديالو، و اون ميم طون يجينا بزاف خفيف وبزاف بنين. بسم الله نبداو بلي زانغريديون. عندي هنايا كميه تاع بسكوي رحيتو، انا استعملت ان بسكوي ساك ما فيش لا كريم لداخل. وهنايا عندي 3 مغارف كبار تاع شوكولا اتارتيني، ذوبتها ودرتها في الميكرووند. نبداو طريقه التحضير. نديرو هذيك الشوكولا اللي ذوبناها على الكاطو، ونبداو نخلطو هاد لي دو زانغريديون حتى الشوكولا تدخل شويه في هذاك لو بسكوي، ونتشكلو على عجينه خفيفه بهذه الطريقه هذه. بهذه الطريقه هذه حتى هذاك البسكوي يشرب شويه هذيك الشوكولا ويولي منكه بها. بالنسبه للبسكوي انا قلت لكم استعملت ان غاتو سامبل ما فيش لداخل اون كريم، ماشي فوغي من الداخل، وانتوما لو شوا يولي لكم. الا حبيتو تستعملوا غاتو فيه الفوغاج من الداخل كيف يافي بالغرض ويجيكم بزاف بنين هاد لو تشيز كيك ديالكم. وبالنسبه للشوكولا اتارتيني تقدروا تعوضوها تانيك بزبده دايبه، تذوبوها وديروها على هاد البسكوي وتستعملوا نفس الطريقه كما درناها مع الشوكولا. انايا كوم راني حندير هاد لو تشيز كيك بالشوكولا، دونك حبيت لو غو ديالو يكون 100% شوكولا. جبت هنايا دي فيغين سامبل، كل واحد يستعمل لي فيغين اللي يعجبوه، ونبداو نعمروهم بهذاك لو بسكوي اللي درنا عليه الشوكولا دايبه. نعمروهم بهذا الشكل كما راكم تشوفوا، ونستووه بيان باش الشكل ديالنا يكون شباب. فوالا بهذه الطريقه هذه نستووه بيان، وما نعمروش بزاف لا فيغين باسكو مازالنا نزيدو لا كريم تاع تشيز كيك، ونزيدو البنان، ونزيدو تانيك لا غاناش. فوالا دونك ما نعمروهاش بزاف، نتحصلوا على هذا الشكل. فوالا نزيد نعمر معكم وحده بهذه الطريقه هذه. ننصحكم تجربوا هذا لو تشيز كيك، خفيف ساهل ما ياخذش معنا بزاف وقت، ما فيش بزاف مقادير، ما فيش بزاف لي زانغريديون، اي اون ميم طون بزاف بنين وخفيف. سورتو الا قدمناه بيان فري، الا قدمناه بارد. فوالا بهذا الشكل هدايا نبلاطيوه بيان باش تجينا خدمه مفينيه. من جهه واحده اخرى نبداو نخدموا لا كريم تاع تشيز كيك اللي حنديروها كوم اون دوزيام كوش في هذوك لي فيغين. عندي هنايا ان ريسيبيون درت فيه 2 مورسو تاع فرomاج بلون سامبل ما فيه حتى غو. وبالنسبه لهاد الفرomاج بلون اللي يحب يعوضو بالماسكاربون يعوضو، انا جو بريفير هدايا باش ما يجيناش بزاف ثقيل. فوالا نبداو نخدمو فيه بالباتور حتى يولي اون كريم ليس. درت هنايا كاس تاع لا شونتيي مع كاس تاع حليب بارد، ونجو نطلعوها بالباتور. وهنايا هاد لو ريسيبيون ديالي راني غطيتو بابي فيلم باش نستعمل معكم واحد لا بوتيت استوس كي نطلعو لا شونتيي. نديرو تقبه صغيره هكذايا بهذا الشكل بالموس كما راكم تشوفوا، وندخلو الباتور ديالنا باش كي نطلعوا هذيك لا شونتيي ما تبقاش تطرش لنا على لو بلان دو طرافاي، وما تبداش تطرش لنا في الحيوط، باش هكذايا ما نزيدوش الخدمه على روحنا، نخدمو ان طرافاي بروبر. ونبداو نطلعوا لا كريم شونتيي ديالنا بطريقه عاديه. بسم الله. نشوفوا لا كريم شونتيي ديالنا طلعت وراهي واجده وبلا ما وسخنا كامل الحاله. في هذه المرحله نجو نكملوا نخدموا لا كريم ديالنا. هنايا عندي هذيك لا شونتيي اللي طلعناها كاس تاع حليب بارد والباتور، وهنايا عندي هذاك لو فرomاج اللي خدمته. نجي نزيد هذيك الكميه تاع لو فرomاج على هاد لا كريم شونتيي. علاش قلت لكم اللي حتى تضربوه بالباتور باش ما يقعدلناش هذاك لو فرomاج دي مورسو وكي ناكلو هذاك لو ديسير هذاك لو تشيز كيك هذا الفرomاج ماش راح نحسو به وما يجيناش دي مورسو ويديرونجينا. الوغ نحسو غير لو غو ديالو. نبداو نخدمو في هاد لا كريم، نحطو كاع تيك هذوك الجوانب كطلعنا لا كريم شونتيي
فوالا نخلطو بهذه الطريقه توجور من التحت للفوق حتى يدخل كامل هذاك الفرomاج في لا كريم شونتيي بهذا الشكل هذايا. هنايا اللي حب يزيد مغرفه كبيره تاع ماكله تاع سكر كلاص باش لا كريم ديالو تجيه شويه حلوه الى حب الحلاوه يقدر يزيد. انا هنايا ما نديرش سكر كلاص باسكو الكاطو ديجا رانا طلعناه باردون بشوكولا تارتيني حلوه، وانا حنزيد البنان لا كريم شونتيي تاني راهي حلوه، وفي لو تشيز كيك تاعنا من الفوق انا حنزيد اون غاناش او شوكولا. الوغ باش نيفيتي بزاف الحلاوه فوالا او شوا. واللي يحب يزيد سكر كلاص يزيد مغرفه كبيره بهذه الطريقه هذه حتى يدخل كامل هذاك الفرomاج في لا كريم شونتيي. بعد ما دخلت كامل هذاك الفرomاج في لا كريم شونتيي جبت هنايا طاس وجبت اون بوشادوي جيتابل ونبداو نحطو لا كريم شونتيي ديالنا مع الفرomاج داخل لا بوشادوي باش تسهل لنا الخدمه ويجينا ان طرافاي بروبر. فوالا بهذا الشكل هذا جبت هنايا هادوك لي فيغين ولا بوشادوي ديالي تقبتها ونبداو نعمرو فيهم بهاد لا كريم حتى نكملوهم كامل. طريقه سهله فوالا كيما راكم تشوفوا. ما نعمروهاش حتى الفوق باسكو مازال نزيدو نديرو طبقه تاع البنان وطبقه تاع لا غاناش بهذا الشكل هذايا. حاجه سهله ما تشج معنا بزاف وقت وبزاف بنينه بهذا الشكل. هكا حتى نكملوهم كامل. عندي هنايا حبيبه بنان قطعتها دي بتيت روندال دي روندال رقاق ونبداو نستفوهم على لي فيغين ديالنا كطبقه ثالثه. بالنسبه للبنان تقدروا تعوضوه بلي فريز كوم تقدروا تخلوا هاد لو ديسير سامبل ما تستعملوا فيه حتى فاكهه. فوالا نستفوهم بيان باش تجينا خدمه شابه فوالا وتكون عندنا اون بون فينيسيون. كملوا نستفوهم كامل بهذا الشكل هدايا حتى نكملوهم كاع. فوالا هنايا نجو نوجدوا لا غاناش شوكولا باش نديروها كطبقه رابعه في هذا لو ديسير. عندي هنايا 200 غرام تاع شوكولا نوار 200 غرام تاع شوكولا نوار قسمتها بهذا الشكل، وهنايا عندي 200 غرام تاع لا كريم ليكيد كريمه سائله سخنتها في الميكرووند ونجي نزيدها على الشوكولا ديالي. بالنسبه للشوكولا اللي يحب يستعمل شوكولا اولي شوكولاطه بالحليب يستعمل، كل واحد ولو غو ديالو. انا جو بريفير نستعمل شوكولا نوار في هاد لو تشيز كيك. شوكولا نوار مع البنان راح يعطينا ان تري بون غو. نخلطوا بهذه الطريقه هذه حتى تذوب معنا كامل الشوكولا وتتخلط مع هذيك لا كريم ليكيد. بعد ما وجدت معنا هذيك لا غاناش او شوكولا نوار، هاي ليك النتيجه اللي تحصلنا عليها. جبت هنايا اون لوش صغيره ونزيدها كطبقه رابعه فوق لو ديسير ديالنا ونمشوها. اللي يحب يستعمل لا بوشادو يقدر يستعمل باش تسهل لكم الخدمه، كل واحد واش يساعدو. فوالا ونقيسو كامل لي كوان ونغطو كامل هادوك لي 3 كوش الاولانيين بهذا الشكل هذا. نزيدو لا دوزيام فيغين بهذا الشكل. الا نشفت لكم هاد لا غاناش ولا جمدت معاكم تقدروا تعاودوا تحطوها في ان بان ماغي وتعاود تولي ليكيد. فوالا نغطو كامل الفيد هدايا بهذا الشكل حتى نكملوهم كامل. فوالا هذيك النتيجه اللي نتحصلوا عليها. هذا هو لو تشيز كيك ديالنا لنهار اليوم، شوكولا وبنان خرج هايل ما شاء الله، ريحته راهي تشهي. ننصحكم تجربوا هاد لا ريسيت هاديه سورتو الا قدمتوه وهو بارد، فريمون سي ان ديليس. فوالا كما راكم تشوفوا درت له تزيين بسيط، اون ديكوراسيون سامبل، حاجه خفيفه برك.
نشوفوا كيفاش جانا من الداخل. فوالا كيما راكم تشوفوا جا هايل ما شاء الله. شوفوا ديك لا كريم مع هذيك الشوكولا كيفاش جات، فريمون يشهي. هذه هي لا ريسيت تاعنا تاع نهار اليوم. نتمنى ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. الا عجبتكم هاد لا فيديو هذه ما تنسوش تاكتيفيو لا كلوش باش يوصلكم كامل جديد ديالي. نتلاقاو في فيديو جديده ان شاء الله مع وصفه جديده ان شاء الله. مع السلامه.